إذا من خلال ما اكتسبناه في المراجعة ديال كيفاش نحددو مجموعة التعريف ديال الدالة، الحالات اللي كيكونوا، ولكن ما غادي تدخلوا من بالكم مزيان حتى نقوموا بالتطبيق، القيام ببعض التطبيقات. غادي حطيت لكم واحد السلسله في زون دو ريوسيت في الانستغرام، زون دو ريوسيت غادي نحطها لكم ان شاء الله هنا في البيو، ونحطها لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. نزولا ورغبة بعض التلاميذ ديالي اللي قال لك ولا استاذ اللي خدام معاهم لا حضوريا لا عن بعد، بغاو انهم يشوفوا السلسله ويبقى عندهم حتى الفيديو ديال التصحيح ديال السلسله ديال التمارين، باش يراجعوا بها من بعد. اذا غنقوم ان شاء الله بتصحيح واحد جوج ديال التمارين. كل تمرين كيحتوي تقريبا على 10 ديال الدول، ممكن نحددوا لهم مجموعه التعريف ديالهم. دابا ان شاء الله غادي نبداو باكزيرسيس الاولاني، اكزيرسيس 1 على بركه الله. اول حاجه اولا لا فونكسيون اف دو اكس، اول فونكسيون غادي نقراو ان شاء الله دابا. اول فونكسيون هي 16 اكس اس 2 موان 2 اكس بلس 8 على اكس اس 2 زائد 5 اكس زائد 6. مزيان. اول حاجه مجموعه التعريف ديال هاد الداله. شنو هي مجموعه التعريف ديال هاد الداله؟ اش كنقوموا تي دو اف كنقولوا كيف قلنا اكس ينتمي الى ار بحيث طبقوا حنا القاعده نبداو نديرو لها كوبي كولي. اكس تنتمي الى ار بحيث اش خص يكون ما لدي في المقام يخالف الصفر، بما ان البسط في حدوديه ما عندناش فيها مشكل. غنشوفوا المقام خص يكون يخالف الصفر. اذا اكس او كاري بلس 5x بلس سي ديفيرون 0 يخالف الصفر. اذا تنطبقوا هنا القاعده. دابا عاد غادي ندوزو بما ان قلنا اكس او كاري زائد 5x زائد ستخالف الصفر. اذا غنقوموا بحل هذه المعادله. اش كتلاحظوا ان الحدوديه من الدرجه الثانيه، الحدوديه من الدرجه الثانيه. فيما تكون عندي حدوديه من الدرجه الثانيه اكس او كاري زائد 5x زائد 6 يساوي 0، كنقوم باش دلتا حساب دلتا دلتا كم يساوي بي او كاري ناقص 4 ا سي، بي او كاري ناقص 4 ا سي. بما ان جبدنا دلتا نديرو عليه واحد ريزومي على دلتا. كتكون عندنا ا اكس او كاري حدودية من الدرجة الثانية ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي تساوي الصفر. هذه معادلة من الدرجة الثانية. باش كتكون عندي معادلة من الدرجة الثانية كنقوم بحساب دلتا مميز المعادلة دلتا كم يساوي بي او كاري ناقص 4 ا سي بي أس 2 ناقص 4 في أ في سي. هاد دلتا غنحسبوه باش كيخرج لنا عدد صحيح طبيعي عنده 3 احتمالات. يقدر ان دلتا يكون بوزيتيف، يقدر ان دلتا يكون يساوي الصفر، يقدر يكون دلتا اصغر من الصفر. مزيان. باش كنقولوا دلتا اصغر من الصفر هذه اسهل حاجه. هذه المعادله لا حل لها في ار. كنعاود نقول هذه المعادله لا حل لها في ار. كنا بغينا الاشاره ديال هذه المعادله من الدرجه الثانيه او هذه الحدود من الدرجه بغينا الاشاره ديالها، فاشارتها هي إشارة أ. إذا كانت ا بوزيتيف فإن هذه المعادلة من الدرجة الثانية فهي بوزيتيف.
كانت هاد ا نيجاتيف فإن المعادلة من الدرجة الثانية كلها نيجاتيف. بون ندوزو دلتا أكبر من الصفر. إذا كانت دلتا أكبر من الصفر فإن المعادلة تقبل حلين. نكتبوا المعادلة تقبل حلين حقيقيين في آخر. ياك الحل الأول كنرمزو ليه بإكس أن. إكس أن كم يساوي ناقص بي ناقص جذر دلتا على 2 أ. والحل الثاني هو ناقص بي زائد جذر دلتا على 2 أ. سهلة. ناقص بي، إذا هاد القيمة اللي عندي في بي كندير لها ناقص جذر دلتا، يعني ناقص جذر داك اللي خرج ليا في دلتا في مميز المعادلة على 2 أ. إذا 2 مضروبة في هاد الكوفيسيون في هاد أ. إكس 2 تساوي ناقص بي بلاصة ناقص كندير زائد، عقلوا لا بناقص مع زائد. فوالا صافي. إذا فاش كنقولوا لقينا حلين، من هاد الحلين كنردوا هاد المعادلة من الدرجة الثانية هادي منشورة تنعملوها. إذا أ إكس أو كاري بلس بي إكس بلس سي كتولي كتساوي ماذا؟ كتولي كتساوي أ عامل ل إكس موان إكس أن عامل ل إكس موان إكس دو. إذا يعني هاد المعادلة من الدرجة الثانية كتولي كتساوي ليا أ عامل. إذا هاد أ كنضربوها عامل ل إكس موان إكس أن، إكس موان الحل الأول عامل إكس موان إكس دو. فوالا هادشي كاع غادي نشوفوه إن شاء الله في التمارين في إنجاز هذه السلسلة. دلتا يساوي الصفر. فاش كنقولوا دلتا يساوي الصفر المعادلة تقبل حلا وحيدا. تقول حلا في واحدا في آخر. شنو هو داك الحل؟ الحل واحد ولكن مزدوج، كيتسمى مزدوج. إذا إكس زيرو يساوي موان بي على 2 أ موان بي على 2 أ. إذا هاد المعادلة اللي قلنا بالدرجة الثانية أ إكس أو كاري بلس بي إكس بلس سي كتساوي صفر، كتولي كتكتب لها هاد الشكل هذا. أ تتساوي أ عامل ل إكس موان إكس زيرو أس 2 إكس موان إكس زيرو أس 2. أ عامل ل إكس موان إكس زيرو الكل أس 2. إكس زيرو قلنا هو ناقص بي على 2 أ. إذا هادشي هو عنده علاقة بهاد فيما نشوف معادلة من الدرجة الثانية بحال هاد الشكل اللي عندي دابا في هاد المثال إكس أو كاري زائد 5 إكس زائد 6 تساوي صفر. باش نتعامل معاه خصني نحسب لها مميز المعادلة. إذا نعاودو نكتبو الدالة من جديد. التمرين رقم 1 قلنا هو اف دو إكس تساوي قلنا 16 إكس أس 2 ناقص 2 إكس زائد 8 الكل على إكس أس 2 زائد 5 إكس زائد 6. كيف قلنا مجموعة التعريف ديال الدالة شنو قلنا فيها؟ إذا دومين دو ديفينيسيون إكس ينتمي، هادشي مباقيش نتعطل فيه كاع. نشوف مع إكس تنتمي إلى بحيث ماذا؟ إكس أس 2 زائد 5 إكس زائد 6 تخالف صفر. كيدير هاد المعادلة من الدرجة الثانية. شنو كنحسب لها؟ المميز المعادلة. إذا قلنا إكس أس 2 زائد 5 إكس زائد 6 يساوي صفر. كنحسبو لها أول حاجة دلتا اللي هو مميز المعادلة بي أو كاري ناقص 4 أ سي اللي هي بي أو كاري هي 5 أس 2 5 أس 2 ناقص 4 في ماذا؟ في أ. أ في هاد الحالة يساوي 1 في سي يساوي 6. إذا نحسبوها 5 في أس 2 25 4 في 6 24 25 ناقص 24 تساوي 1. اش كتلاحظوا أن دلتا أكبر من الصفر. إذا المعادلة تقبل حلين. الحل الأول هو إكس أن
الحل الأول هو ناقص بي ناقص جذر دلتا على 2 أ، والحل الثاني هو ناقص بي زائد جذر دلتا على 2 أ. وكنكمل. إذا قلنا ناقص بي، إذا بي هو 5، إذا نقول ناقص 5 ناقص كم يساوي دلتا؟ 1، إذا ناقص جذر 1 الكل على 2 أ، أ اللي هي 1. نفس الشيء هنايا، ناقص 5 زائد جذر 1 الكل على 2 في 1. إذا إكس 1 تساوي ناقص 5 ناقص 5 ناقص جذر 1 اللي هو 1 ناقص 5 ناقص 1 هي ناقص 6 على 2 كتساوي هي ناقص 6 على 2 هي ناقص 3. وناقص 5 زائد 1 كم تساوي؟ ناقص 4 على 2 تساوي ناقص 2. إذا لقينا الحل الأول إكس 1 إكس 1 كيف قلنا قبل أن هذه المعادلة إكس أس 2 زائد 5 إكس زائد 6 تساوي 0 تكتب أيضا على شكل ماذا؟ أ اللي هو 1 هي إكس ناقص الحل الأول عامل لإكس ناقص الحل الثاني تساوي 0. شفتوا؟ فوالا. إذا نرجعوا للمعادلة ديالنا اللي قلنا في الأول. إذا إكس أو كاري زائد 5 إكس زائد 6 تخالف الصفر. إذا ما هو حلول هذه المعادلة؟ الحلول ديالها هما 2 وناقص 3. أو مفهوم آخر باش ما توضروش بزاف كنردو على هذا الشكل التعميد. إذا قلنا هي إكس ناقص، شنو الحل الأولاني؟ هو ناقص 3 ناقص 3 نعاودو نكتبوها هنايا إكس ناقص مع ناقص هيا نكتبها لكم باش ما تتلفوش. فوالا عامل لإكس ناقص الحل الثاني هو ناقص 2 تساوي الصفر. إذا هي إكس زائد 3 عامل لإكس زائد 2 يساوي الصفر. شنو غادي نكتبو هنا؟ إكس زائد 3 عامل لإكس زائد 2 يساوي الصفر. فريضيات أ في بي تيكال 0، إذا أ تساوي 0 أو بي تساوي 0. إذا هي إكس زائد 3 تخالف تخالف الصفر، أو إكس زائد 2 تخالف الصفر. إذا إكس تخالف ناقص 3 أو إكس تخالف ناقص 2. إذا دومين دو ديفينيسيون شنو قلنا؟ هو المجموعة R محرومة من ماذا؟ كنبداو ديما من الصغير، لكن محرومة من ماذا؟ من ناقص 3 وناقص 2. نديرو على شكل المجالات. إذا دي دو اف نكتبو على شكل المجالات. دي دو اف يساوي ناقص ما لا نهاية إلى ناقص 3 اتحاد ناقص 3 إلى ناقص 2 اتحاد ناقص 2 إلى زائد ما لا نهاية. أنا غادي نكتبها لكم هنا بشكل واضح. موال انفيني حتى ناقص 3 اتحاد من ناقص 3 إلى ناقص 2 اتحاد ومن ناقص 2 إلى زائد ما لا نهاية. هذا هو مجموعة التعريف ديال الدالة الأولى. نمرو دابا إن شاء الله إلى الدالة الثانية. اف دو إكس تساوي راسين ديال إكس أس 2 بلس 3 إكس موان 10. فاش كنسمع الجذر ديال واحد الدالة، الجذر يعني شنو قلنا؟ إلي امبوسيبل دو كالكولي اش ولا راسين دو ان نومبر نيجاتيف. إذا في مجموعة ار يعني ما كايناش. إذا خاص يكون ما بداخل هذا الجذر موجب أو يساوي الصفر لأنه جا في البسط. مزيان. شنو قلنا؟ تنطبقوا القاعدة اللي شرحت لك قبل بتطبق عليه بالدومين دو ديفينيسيون. دي دو اف كم يساوي إكس ينتمي إلى ار بحيث ماذا؟ أن ما بداخل الجذر إكس أس 2 زائد 3 إكس ناقص 10
أكبر أو يساوي الصفر. بارك. إذا إكس أو كاري بلس 3 إكس موان 10 أكبر أو يساوي الصفر. مزيان. شنو قلنا تاني؟ هذه معادلة من الدرجة الثانية، معادلة من الدرجة الثانية. إذا باش نحسبوا لها مميز المعادلة، إذا كنرجعو نطبقو نفس القاعدة. إكس أس 2 بلس 3 إكس موان 10 يساوي الصفر. هذه معادلة من الدرجة الثانية. خصني نحسب لها أول حاجة اش دون دي دلتا. نحسبوا لها دلتا، نحسبوا لها دلتا مميز المعادلة. كم يساوي؟ قلنا دلتا بي أس 2 ناقص 4 أ سي. بي أس 2 ناقص 4 أ سي. دلتا يساوي بي أس 2 ناقص 4 أ سي. خاصكم حفظوه. دلتا يساوي ماذا؟ بي أس 2 نعوضو، بي هي 3. إذا 3 أس 2 ناقص 4 في ماذا؟ 4 في أ اللي هي 1 في سي اللي هي ناقص 10. كنزوها بإشارتها ناقص 10. إذا 3 أس 2 كم تساوي؟ 9. ناقص في ناقص زائد 4 في 10 40. 9 زائد 40 كم تساوي؟ 49. دلتا موجب. فاش كنقولو دلتا موجب إذا المعادلة تقبل حلين. ديما إكس واحد اللي هو ناقص بي ناقص جذر دلتا على 2 أ، والحل الثاني اللي هو إكس دو ناقص بي زائد جذر دلتا على 2 أ. فوالا. إذا نعوض بي هي 3. إذا ناقص 3 ناقص جذر 49 على 2 أ. أ هو 1. إذا 2 في 1. نفس الشيء إكس دو كيساوي ناقص بي زائد جذر 49 على 2 في 1. إذا تساوي ناقص 3 ناقص جذر 49 هو 7. إذا ناقص 3 ناقص 7 على 2. هنا إكس دو تساوي ناقص 3 زائد 7 على 2. إذا سهلة. 7 ناقص ناقص 7 ناقص 10 على 2، وناقص 10 على 2 تساوي ناقص 5. نمشيو تاني لإكس دو. إكس دو كم يساوي؟ ناقص 3 زائد 7. 7 ناقص 3 هي شحال؟ هي 4. إذا إكس دو يساوي 4 على 2 تساوي 2. إذا حلول هذه المعادلة من الدرجة الثانية هو ناقص 5 هو 2. فوالا. نديرو التعميل ديالها اللي شرحت لكم قبل. إذا التعميل ديال هذه المعادلة إكس أس 2 زائد 3 إكس ناقص 10 يساوي ماذا؟ اللي هي أ اللي هي 1 إكس عامل إكس ناقص الحل الأول ناقص 5 ناقص 5 هي زائد 5 عامل لإكس ناقص 2. فوالا. كنجيو كنكتبوها هنا في هذه المعادلة. إذا مجموعة ديال قلنا إكس تنتمي إلى آر بحيث ماذا؟ إكس كاري زائد 3 إكس ناقص تكون أكبر أو يساوي الصفر. إذا إكس زائد 5 عامل لإكس ناقص 2 خاصها تكون أكبر أو يساوي الصفر. بيان. دابا وصلنا لهاد المرحلة اللي هي مهمة. حنا شنو كتهمنا؟ الإشارة. فاش كنمشيو للإشارة أسهل حاجة نمشي نديرها هي جدول الإشارة. تبعو معايا. ديما فاش كنحتاج الإشارة كنمشي كندير جدول الإشارة. مزيان. هنا عندنا إكس كنعوضو. هنا إكس بلس 5 هنا إكس موان 2. فوالا. فاش كتنعدم إكس زائد 5 في موان 5 هاي كتنعدم فيها إشارة أ موجبة ونعكس إشارة أ. فاش كتنعدم إكس ناقص 2 كتنعدم في 2. إذا إشارة أ ونعكس إشارة أ. كيهمني هو الجداء ديالهم بجوج. إذا قلنا إكس زائد 5 فوا إكس موان 2. فاش كندير الجداء إذا بجوج الجداء كينعدم في ناقص 5 وفي 2. إذا زائد في زائد زائد، زائد في ناقص ناقص، ناقص في ناقص زائد. فوالا. مزيان. نعاود هاد الفيديو هذا لما نعاود هاد الفيديو نعاود هاد الحالة هادي. عندنا إكس زائد 5 عامل إكس ناقص 2 أكبر أو يساوي الصفر. فوالا. إذا كنمشي كنحطهم في جدول الإشارة. إكس زائد 5 يعني
كتنعدم في ناقص 5، هي إشارة أ موجبة وهنا عكس إشارة أ. بيان. إكس ناقص 2 تنعدم في 2، إذا هنا إشارة أ وهنا عكس إشارة أ. هنا عندي الجداء إكس زائد 5 مضروبة في إكس ناقص 2، الضرب بعضياتهم. إذا زائد في زائد زائد، زائد في ناقص ناقص، ناقص في ناقص زائد. اش اللي كيهمني أنا؟ خصني يكون الجداء موجب. فين تيكون الجداء موجب؟ في هذا المجال وفي هذا المجال. إذا دومين ديفينيسيون ديال الدالة اف هو من ناقص ما لا نهاية حتى ناقص 5. كاين عندي أو تساوي، إذا غنديرو داخل اتحاد. عندنا أو تساوي غنديرو تاني هنا داخل من 2 إلى زائد ما لا نهاية. وهنا كنعرف تنتمكن من تحديد مجموعة التعريف ديال هاد الدالة بوسط المجالات. فيما يكون عندي مجال كنحدد. شوف دالة بالدرجة الثانية، درجة من الدالة اش كندير؟ كنحسب مميز المعادلة، من بعد مميز المعادلة كندير التعميل ديال الدالة. فوالا لقيت التعميل ديالها. التعميل ديالها كنشوف بما انه ا في بي ا في بي خصهم يكونوا بجوج بوزيتيف. اذا باش عرفت انا تقدر تكون هذه بوزيتيف وهذه بوزيتيف، وفاش كتكون عاوتاني هذه نيجاتيف وهذه نيجاتيف، امتى كتكون نيجاتيف نيجاتيف بوزيتيف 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 بوزيتيف؟ ما عرفتش. يعني خصني نمشي نديرها في الجدول. الجدول كنقوم بهذه العمليه في الجدول كيف شرحت لكم قبل. تنتمكن من تحديد مجموعات التعريف. هنا كنوصلوا للتمرين الثاني، غندوزو للحاله الثالثه اللي هي الداله الثالثه ان شاء الله.